كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، اول حاجة غادي نقول لكم جمعه مباركة، تدخل علينا وعليكم يا ربي بالصحيحه والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي. اليوم البنات غادي نحيدوا العجز وغادي ندوزو ان شاء الله نشاوبو كسيكسو. اليوم البنات غادي نوجد معاكم كسيكسو ديال التفايه ديال الزبيب والبصله والحمص. صافي طلعت لنا في الراس الطعام بالخضره، بحكم ان الخضرة شوية غالية. اصلا انا براسي توحشت، لا انا لما نقدر توحشوا الطعام بالتفايه، وقلت لهم اندير لكم التفايه وغادي نحضرها معكم وخليكم معايا. المهم انا راني فقت الحمد لله، الكويزينات ديالي راها نقية، ها نتوما كي كتشوفوا غادي تسمعوا الكوكوط كتصفر. هذا راه الحمص البنات جبناه ولكن صدقنا ما طيبش، déjà جربناه. هادشي علاش انا بيتو فازك بالليل وبيتو فازك، ودابا راني كنسلقو. انا دابا غادي نحيدو لحقاش صافي بركة عليه، لحقاش غادي يكمل الطياب ديالو مع البصله. يلا اجيو معايا. انا هنايا راني جبت البصله، ها هي جبت البصيله، ها هي غادي نقطعها ان شاء الله، وخليكم معايا في la vidéo. هانتوما البنات الكويزينه ديالي نقية، صبحتها نقية حيت كنت عارفه راسي غادي ندير الطعام الصباح، كنبغي نصبحها نهار الجمعة نقية. قولوا لينا بالصحة، راه صبغنا البلاكارات الكوزينة. هانتوما كي كتشوفوا غنوريهم لكم قبل ما نبدا معكم الطعام ان شاء الله. شوفوا رديناهم في الابيض ومازالين ما ساليناش، مازال couche اخر ان شاء الله. هنايا البنات غادي تشوفوا هذيك خاوية تمايا، راه البلاصة ديال الرخامه. هانتوما هذه البنات البلاصة ديال الرخامه، هنا غادي نديروا الرخامه كحلة بحال هذه ان شاء الله باذن الله. هانتوما شوفوا كي جاو البلاكارات، جاو رائعين والله القسم الا جاو فنين، انا عجبوني. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا اجيو معايا نوريكم. هنايا البنات انا جبت البصله ديالي، ها هي البصله جبتها كيلو غادي نقيها وغادي نقطعها طول ان شاء الله. هنايا هذاك الحمص ما درتوش انا كامل حقاش جبنا بزاف، جبت بزاف. هذا الحمص اللي بايت كيبزق حيدت منه نقصت منه باش غادي نديرو ان شاء الله في ميكا ونحشيه في الفريغو. وهنايا الحمص ديالي راه كيتسلق، غادي نطفي عليه دابا ان شاء الله. ها نتوما غادي نطفي عليه باش غادي نصفيه، نطفي عليه الماء صافي، وندوز معكم الطريقة ديال التحضير. هاد المية البنات انا ما غاديش نهرقها، غادي نخليها لحقاش كيبغيو يشربوها مانين الدار. راها نقيقيه لحقاش الحمص مغسول ونقي ومنقي، وعاد درتو تسلق. donc هاد المية هادي راها نقيقيه، ما يعني ماشي موسخه. غادي نخليها على جنب حتى تبرد، ما غاديش نغطيها حتى تبرد، باش غادي نخويها في واحد الغراف اولا في قرعه ديال الدجاج ونديرها لهم في الثلاجة، وكل مرة يبقاو يشربوا منها شوية شوية شوية. ها هي غادي نخليها هنايا على جنب صافي. والحمص ديالي ها هو انا درتو هنايا يتسقطر، وغادي نحطو حتى هو على جنب صافي. وغادي ندوز للبصيله ديالي باش نقطعها. صافي وهنا غادي ندوز للبصيله ديالي باش نقطعها، خليكم معايا. oui هنايا ها نتوما غادي نفزق الزبيب، كاع ما قلت لكم الزبيب. يلاه جاني دابا. ها نتوما الزبيب غادي نغسلو الزبيب هذاك. المهم من الاحسن داك الكحل والكبير هو اللي كيجي زين، لا في السفه ولا في الطعام، يعني باش كيبان بلي راكي دايرة الزبيب. صافي هنايا انا غادي نغسلو مزيان، نحيد منه ديك تتكون فيه بحال الطحين، نغسلو مزيان. ومن بعد غادي ندير له مية نقية ونخليه واحد 5 دقائق ما نجي فين نقرب البصله ديالي. هانتوما البنات غادي تشوفوا هنايا الماء ابيض، صحابكم راه الزبيب مازال ما تغسلش مزيان. هذا راه ماشي الماء، هذا راه الماء ديال الروبيني وفيه الدواء. هو داير هكا، ما راه الزبيب غسلته مزيان وراه تنقى ما فيه حتى شي حاجة، صافي. وغندير له ميها باردة وغنخليه على جنب هنا حدا الحمص حتى نسالي البصله ديالي. يلا نقرد البصله ونرجع معكم. oui البنات، ها نتوما هنايا انا راني قردت البصله. شوفوا انا قردت البصله، خلطت ما بين الحمراء والبيضة، راكم عارفين يعني الحمراء شوية غالية. خلطت انا هنايا ما بين البيضة والحمراء. هنايا ربيطه ديال القزبر المدنوس، غادي ندير ربيطه، حقاش ما غاديش ندير الخضرة اللي غادي نقطعو، غادي ندير ربيطه وغادي نعقدها ونحشيها حتى يطيب لي الدجاج ونحيدها. صافي هنايا الدجاج انا جبدته من الفريغو، غادي ندوز معكم النصيب. هنايا غادي نطيب، هنا غندير الدجاج. هنا غادي ندير الدجاج. هنا الدجاج حنا يلا جبناه البارح، غسلته بالملحه وسكينجبير الخرقوم. سكينجبير قلت لكم الخرقوم. المليحه انا هنايا ما غاديش نكثر الملحة في الطياب، هانتوما تشوفوا. هنايا درت الدجاج، غادي نربط هاد الربيع. ندير له غير هكا. انا بالنسبة ليا الطعام بالتفايه هو اسهل والله، وتيكون حسن من بديال الخضرة. خصكي 1000 كوكوط و1000 كاسرونه و1000. هنايا غادي ندير ربيطه ديال الربيع، ها نتوما شوفوا درت الدجاج ودرت ربيطه ديال الربيع، وغادي ندير شوية ديال البصله، ماشي بزاف، غير فين يطيب ليا الدجاج وصافي. هنا غادي ندير غير شوية ديال البصله والاخرى غادي نخليها. هنا ما غاديش نكثر الملحة البنات، غندير غير شوية لحقاش الدجاج عندي ملح. صافي وهنا غادي نبدا في العطريه ان شاء الله. واحد الصديقة ديالي كنعقل عليها، نطيبو وندردشو في نفس الوقت. هنايا البزار، ها نتوما ندير البزار. ندير العطريه باش ما نتلفش، وعاد ديك الساعة نجبدوا الموضوع ديال الصديقة ديالي. هنايا سكينجبير، في الدجاجة البنات فاش كنبغيو نصبو الدجاج ما كنديروش القرفه، فهمتوني؟ ما غاديش نديرو القرفه، القرفه غادي نديروها في البصله. وهنايا غادي نديرو الزعفران ملون، اللي بغى يديرو اللي ما بغاش له الاختيار. راكي déjà درتي الخرقوم. صافي هادشي اللي كاين. غندير زويته، غندير شوية هكا وشوية هكا، اللي في الامكان ديالو يدير زويته بلديه راها كتجي رائعة. ها نتوما شوية ديال الزويته بلديه اللي غادي ندير، غالية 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 راها بالثمن نضربو ونقيسو. صافي وغادي ندير الماء، غادي ندير الماء يطيب. ها نتوما غادي ندير ميها طبخ. باش في ساعة نمرق. ها نتوما غادي ندير الماء يطيب ليا باش في ساعة نمرق. يلا خليكم معايا. صافي هنايا انا غادي نقليها على ما يطيب ليا الماء اللي درتيه يطيب. غادي نديرها تقلى باش ان شاء الله نسد عليها. صافي هنايا البرمة، غادي ندير الماء باش غادي نوجد الطعام ان شاء الله. الا كان عندك طياب بلا ما تسلقيه، يعني غادي تغسليه c'est normal، غادي تبيتيه بعدا كاين بالليل فازك، الصباح غادي تصفية من داك الماء ديالو، تعاودي تشلليه صافي وديريه في الكوكوط، ديريه في الكوكوط وديري عليه ديك البصيله ديالك. ها انت شوفي انا راني خلطت قلت لكم ما بين البيضة والحمراء. هنايا غادي ندير العطريه ديالي صافي، شوية الابزار، ما نكثروش الابزار، خرقوم، وشوية سكينجبير. انا الزعفران تنقول لكم الا كان في الامكان ديالكم، كاين اللي ما تيبغيش يدير الزعفران، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش، ماشي ضروري ديري. يعني غير هنا غادي ندير، القرفه هنايا ضروري في الاول قبل ما طيب ديري القرفه، جوج معالق صغار ديال القرفه، جوج معالق صغار ديال القرفه غير فين طيب، خاش في الاخر فاش غادي نبغي نعسلها، نحل عليها ونعسلها غادي نعاود نزيد. وهنايا غادي ندير مليحة، الملحة اللي غادي طيب ليا فيها البصيله ديالي. صافي هنا غادي ندير زويته، صافي هادشي اللي كاين. هانتوما الزبيب راه شوفوا كي ولا راه رطاب، ولكن غادي نخليه حتى الاخر، حتى نحل على الكوكوط نبغي نشحرها ديك 5 دقائق الاخرى، عاد غادي نلوح الزبيب ديالي. صافي هنايا غادي ندير نمرق بميها طايبه، غادي ندير ليها شوية نتاع الماء طايب باش في ساعة تطلع ليا الغليه. صافي ها هي البصيله ديالي، يلا اجيو معايا. ها نتوما البصيله ديالي ها هي درتها، غير طلع الغليه في الكوكوط، غير طلع لي الغليه في الكوكوط وغادي نسد عليها. صافي غادي ندير ميها طايبه، ها نتوما صافي وغادي نسد عليها. صافي غادي نسد عليها ونخليها طيب على خاطرها. هنايا في هذه المرحلة اللي انا راني يديا في الكوكوطات، راه كنتسنى البرمة عاوتاني طيب ليا. صافي هنا غادي نسد على الدجاج. صافي غادي نسد على الدجاج والدغميره عاوتاني تطلع ليا غير الغليه شوية، وغادي نسد عليها ونخليها عاوتاني حتى هي على جنب، وهما غادي يطيبوا. اجيو معايا نوجدوا الطعام. صافي هنايا غادي ندوز للطعام. تيسر غنسدو عليها، نديرو لها الصفاره ديالها ونخليوها طيب على خاطرها. هنايا ها هو راه بدا يطلع ليا البخار. هنايا البنات حيت الكسكاس ما بقاش كيطلع ليا الفار مزيان، غادي ندير الميكا. ما كايناش اللي ما كديرش الميكا في البرمة والكسكاس. هنا هي غادي ندير الميكا. هانتوما هنايا غادي ندير الميكا. انا بغيتها بيضة، ولكن حيت ما كايناش بيضة معليش ماشي مشكل، ما غاديش يتقاس ليا الطعام. صافي هكا هكا كنوقع. ليا البنات واحد النهار كنت كنصاوب السفه، دابا نشاركها معكم شي نهار. كنت كنصاوب السفه وجيت نهز البرمة، جيت نهز الكسكاس وانا نتحرق في يديا. شوفوا راها عاد برات ليا الحمد لله، واحد الحرقة خايبة الله يستر. ردوا بالكم. صافي هنايا هي راه بدات كتطلع الفار. صافي البصيله ديالي ها هي في الكوكوط كطيب تفايه، الدجاج ديالي ها هو تيطيب، هانتوما الدجاج ديالي ها هو تيطيب. وصافي الكسكسو ديالي راني درتو في القصيعه ديالي. صافي هنايا البنات هانتوما شوفوا يعني باش تزيدوا. صافي هنايا البنات هانتوما الطعام ديالي ها هو فار التفويره الاولى، غادي نحيدو وغادي نديرو في القصيعه وغادي نسقيه بالماء. هانتوما ها هو فار، اجيو معايا انا غادي نخويه. سمحوا لي نجيب واحد la spatule باش ما نتحرقش، بحال اللي كنتحرق ديك المرة اللي فاتت. صافي هنايا بسم الله. كاين اخوتي اللي الكسكاس كيديروا فوسط شي بانيو، كيديروا فوسط شي بانيو. ما كايناش شي بنت مغربية اولا شي مرأة مغربية ما كتعرفش بزاف، عرفنا هي نتبادلوا الاراءات مع بعضياتنا ونونسوا بعضياتنا وصافي هادشي اللي كاين. صافي هنايا انا حليته هانتوما. صافي غادي ندير له الميها، الميها باردة. صافي هنايا اخوتي غادي نخدموا عشوائيا. هانتوما غادي ندير الماء، غادي نسقيه مزيان. صافي هنايا غادي ندير له الميها ديالو كافيه اللي غادي يشرب فيها ان شاء الله باش يجينا رطب ويجينا زين. صافي هانتوما شوفوا. صافي وغادي نخليه وما شاء الله كيزكى، والله الا كيزكى. صافي وغادي نخليه، غادي نغطي عليه وغادي نخليه حتى يشرب عاوتاني، وغادي نرد هذا البرمة. صافي هنايا غادي نرد البرمة ديالي هكا وغادي نحيد الصفة ديالي غادي نعطيها. الدجاج راه مازال هانتوما السفه ديالي ها هي وجدات. دابا غادي نردها فوق البوطه ان شاء الله هانتوما، وغادي ندير الزبيب. صافي هنايا غادي نعري عليها، ما غاديش نغطي عليها دابا باش تشرب ليا. هنا غادي ندير الزبيب. صافي هنا غادي ندير داك الزبيب ديالي هانتوما. الزبيب ديالي انا درتو 3 المعالق، المهم على حسب الذوق ديال الانسان. واحد راس معلقه ديال القرفه هي اللي غادي تعسل ليا. راكم عارفين بحكم انني حامل ما خصنيش نكثر القرفه. صافي وغادي نبدا نخلطها بحال هكا، وانتم غادي تشوفوا ان شاء الله اللي غادي تطلع غزاله رائعة. صافي ها هي السفايه ديالي ان شاء الله فاش غادي تتعلك وتوقف غادي نوريها لكم. صافي وغادي نخليها هكا عريانه، ما غاديش نسد عليها، غنخليها هكا عريانه باش تشحر ليا ان شاء الله مزيان. ها نتوما الحمص ديالي راه طاب، كلشي راه طاب. غنخليها غير تعسل باش هاد المريقه هادي ما تبقاش كاع نهائيا، وغنخلي الكوكوط محلولة ما غاديش نسد عليها. المهم الدجاج غير شوية وغادي نحل عليه باش نشوف حتى هو المريقه ديالو فين وصلت. oui حبيباتي ها نتوما شوفوا، ها نتوما شوفوا اللون ديالها تبدل بما معنى الكلمة. ها نتوما نزيد نقربها لكم، شوفوا اللون ديالها تبدل. خصني غير ديك المريقه الفوقانيه، راه ماشي الماء، راه هي الزويته هذه. ها نتوما شوفوا هي زويته، واخا هكا خصها تحيد. نبقى نحركها حتى توقف ليا، حتى توقف الدغميره. انا ما تنبغيش انا الدغميره بيضاء، الدغميره على حقها وطريقها هي الدغميره كتجي هكا تبارك الله معسله وحمراء مولاتي. هذه هي الدغميره خوتي ديالنا ديال اهل مكناس. ها انتم المهم غنبقى هكا نحركها. الا كنتي غادي توقفي حداها وتقابليها جهدي البوطه. ها انتم انا واقفة حداها مجهده البوطه. الا كنتي غادي تبقاي تقضي وتدوري هنا وتخافيها تحرق ليك، نقصي عليها البوطه بالحق، ماشي تقتلي البوطه كاع في خطره، لا، حقاش هي خصها تطبخ، خصها دير هاد البويقات من الفوق. صافي انا محدني واقفة عليها، ما عندي ما يدار، واقفة عليها. صافي الطعام ديالي راني رديته، ما وريته لكمش، رديت التفويره الثانية. ها نتوما شوفوا تبارك الله كيزكى ما شاء الله. صافي هذه التفويره الثانية، الظهر هو كيودن. ها نتوما جيت مع صلاة الظهر نيشان، يخرجوا الناس من الجمعة غادي نحط ان شاء الله. صافي هنايا غادي نقابلها بهذه الطريقة هذه، والدجاج ديالي ها هو طاب. ها نتوما انا غادي نوريكم، نقلب لكم الكاميرا. ها نتوما الدجاج ديالي ها هو طاب. صافي غادي نطفي عليه. صافي طفيت عليه وغادي نغطيه. هنايا الطعام ديالي هي التفويره الثانية ان شاء الله. وهذه هانتوما ما شاء الله شوفوا كي جات غزاله. صافي غنبقى مقابلاها حتى ان شاء الله توقف ليا المريقه وتوقف ليا الدغميره. هانتوما شوفوا تبارك الله حمراء مولاتي. راه حتى الاخر عاد زدت الزبيب. شوفوا تبارك الله كيتنفخ، شوفوا تبارك الله كيتنفخ، والبصيله هبطات. صافي وغادي نستمر بهذه الطريقة هذه. صافي وهنا ساليت. فاش غادي نبغي نسقي ان شاء الله غادي نشارك معكم. ويا حبيباتي ها نتوما شوفوا انا راني صفيت الدجاج من المريقه. ها نتوما ها المريقه ديال الدجاج، شوفوا تبارك الله جات. هذه هي اللي غادي نسقي بها من التحت. صافي غادي نغطيها، هذه اللي غادي نسقي بها الطعام. والدجاج ديالي انا ما كثرتش لحقاش حنا ما بيناش بزاف، غير انا وراجلي والوالدة ديالو، يعني ما بيناش بزاف. Normalement كندير الزبدة، حيت ما لقيتش الزبدة غادي ندير زويته. انا درت هاد الطريقة، درت الزيت في القزديره حيت تنصور بيد وكنخدم بيد. صافي وغادي ندهنو هكا وغادي نحشيه في الفران يتحمر. غادي نحشيه يتحمر في الفران. صافي وهنايا البنات الفيديو ديالنا غادي ينتهي، وغادي نقول لكم شكرا بزاف. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب les commentaires، واللي ما بارطاجيش يبارطاجي الفيديو. وكنبغيكم وكنموت عليكم، وجمعه مباركة لكم كاملين يا ربي. مع السلامة.